بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي الغاليات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتلقاكم la vidéo هذه تاعي على خير. البنات، اليوم جبت لكم موديل هايل هايل. البنات، جبت لكم في القطيفه ال bleu vert كما راكم تشوفوا مع قطيفة الهواء، les manches تاعها بقطيفه الهواء روعه. البنات، كما راكم تشوفوا البنات، حطيت القطيفه على 4 كيما في الطول البنات، وحطيت القياس 9. هزينا الكتف وهبطنا البنات كما راكم تشوفوا ب 20 سنتيم، درنا دورة الصدر كما هذه، ودرنا الطول، ودرنا دورة الخصر. البنات، كما راكم تشوفوا درت هذه التقويسه، والتقويسه هذه تاع la manche البنات تقسموها على اثنين وديروا الدورة هذه البنات، هذيك la pince voilà، ونديروا الطول. وهاي قطيفة الهواء اللي حنخدم بها la manche تاعها في ال bleu vert ثاني البنات، روعه قطيفة الهواء تاعها ما شاء الله تحفة البنات. وفي الاخر تاع la manche نديروا هذيك la bande بالقطيفه voilà. دوك تشوفوا الموديل حبيباتي. هذا الموديل البنات هو tendance تاع السنة ان شاء الله، هايل هايل البنات. كيما راكم تشوفوا البنات، انا فصلتها ودرت لها les pinces، خيطتهم البنات وجبتها باش كيما راكم تشوفوا نطرزها. voilà، طرزتها بال bronze. ال bronze هذا هو الموديل البنات، كيما راكم تشوفوا فيه اني نطرز فيه، روعه البنات. même ال modèle هذا très simple وباهي. voilà حبيباتي، bleu vert هذا البنات ما يخرج عليه ال doré، ما يخرج عليه ال doré لا l'argenté، يخرج عليه غير في ال bronze. voilà حبيباتي، كيما راكم تشوفوا اني نطرز فيه، ومن بعد البنات نروح نحددوا هاي الطرزه تاعها ما شاء الله. شو البنات جاية، هذوك نحطوهم فيهم les boutons هذيك في النص تاع الصدر هذا البنات. ومنه من البنات كيما راكم تشوفوا انا سجفت الرقبة، موالفه نسجفها معاكم، الرقبة تاع الامام والخلف، ولصقت الكتاف تاعي كيما راكم تشوفوا الموديل، وحددت له نحيت له هذاك ال sachet كيما راكم تشوفوا فيه راهو مفيني ما شاء الله روعه روعه. voilà حبيباتي، شوفوا les pinces تاعي وريته لكم اللي خدمتهم. وتحددي اي حاجة تخدميها تحدديها باش تجي الخدمة تاعك، la finition تاعك تجي روعه. البنات، دائما نهضر لكم على الحديد. دركا البنات نروحوا les manches تاعنا، هام الذرعين تاعنا البنات بقطيفه الهواء. voilà حبيباتي، وهاك تشوفوني فصلتها على الابط تاع الزبونه نتاعي، ومنها هذا هو القطيفه نتاعي اللي بقات لي في الحاشية، راح خدمتها بها الذرعين من تحت. voilà حبيباتي، كيما راكم تشوفوا راني فصلتها، ودركا نروح نخيطها البنات باش نوريكم كيفاه نخيطها. voilà حبيبتي، هاد les manches ديما درك تاع السنة خرجوا la mode يجيو عراض من تحت. دركا البنات راني رحت لل machine، هزيتهم رحت la machine تاعي، راني طبقتهم على اثنين كيما راكم تشوفوا، هذوك les bandes اللي درتهم و la manche تاعي لداخل، كلش كيما راكم تشوفوا هاي مطبق على اثنين، وهذيك تاع قطفه الهواء الفوق. البنات ندير نخيط خياطة تاع 1 سنتيم كيما راكم تشوفوا، نخيط و bien sûr من بعد نسورجي. هاني نخيط البنات كيما راكم تشوفوا، نحكم بالسنتيم، نحكمهم في ثلاثه، هذيك القطعة الاولى والثانية والثالثه، ونبدا نخيط كيما راكم تشوفوا فيا. voilà البنات، لاش تخرج شوية كنت تقتلوا في السورجي ان شاء الله. voilà حبيباتي، هاي la manche الاخرى انا خيطتها وجدتها كيما راكم تشوفوا. هاني وجدت la manche وحده، الثانية ها هي كي حكمت 1 سنتيم. ومن بعد حبيباتي نديها نكمل la manche ثاني ونديهم للسورجي، نسورجيهم، ومن بعد نحددهم البنات مليح مليح. surtout la manche لازم تكون متقونه وتكون كعاد باينة البنات طول، لا لا، وتكون اصلا وفصل قندره ديما تكون متقونه بكلها البنات باش تجي واقفة. شوفوا حبيباتي، انا كملت سورجيتهم، حددتهم، سورجيتهم bien. شوفوا كيما راكم تشوفوا la finition ما شاء الله البنات، مفينيا روعه. دوك نعدكم كيفاه خرجوا. ها هما كي البنات 1 سنتيم وزدت سورجيتهم كيما تشوفوا خرجوا ملاح. درك البنات نروح نلصقهم directement البنات في القندوره. واش ندير البنات؟ نهز les manches تاعي، هيا معايا la machine كيما راكم تشوفوا، هاني نمشي طق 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 كيما شفتوني، هاني وصلت ال machine تاعي. دركا نحط الكتاف تاعي، النصف تاع الكتف تاعي، شوفوا كيف راهم داير البنات، شوفوا. voilà، بعد ما لصقت للامام والخلف، voilà نحط la manche تاعي هنايا ونقفلها. voilà، شوفوا البنات، هاني ركبت la manche الاولى باش نوري لكم. voilà، ومن بعد نحط البنات ال soutache هذا باش يزيد بها تجي ابها وابها البنات. زدت لها soutache هذا la couleur تاعو كيما الطرزه في البرونز، وندير على الحاشية هذه نتاع للدغدو كيما شفتوها هي تاع الابط البنات تاع la manche، درت فوق هذه الخياطة وزدت لها. هذا ال sautage عفوا، ومن بعد ما نكمل la manche الثانيه، ومن بعد نزيد même البنات من تحت نزيد لها ثاني البنات حبيباتي. ومن بعد دوكا نروحو واش راح ندير لها في التسمسيم تاعها. بعد ما سمسمتها البنات وقفلت قندورتي وكملتها وحددتها، نجي نخدم لها les strass. خدمت لها les strass هذوك الحر البنات، شوفوا ما شاء الله كيفاه يبريوا البنات وحدهم. voilà شوفوا. ومن بعد البنات رحت شوفي la manche وزدت لها ثاني ال sautage على الحاشية تاع الخياط هذيك باش ما تبانش، وزدت البنات شوفوا voilà كيفاه جاو تاع الاخر. ومن بعد حطيت لها les pierres هذوك وحطيت لها هذيك الشرشوبه في النص تاع الرقبه. voilà حبيباتي دركا هي معايا تشوفوا الموديل، شوفوا البنات تحفة تحفه. نقول زبونتي العزيزة تلبسيها بالصحة والهنا. voilà البنات شفتي زدت لهم هذاك ال rose بات كاسيت شوية la couleur puisque هو ال bleu vert، وزدت له البنات في l'argent في عفوا في البرونز، وزدت لهم هذوك هذو les broches البنات في البرونز. شغل راح نغمها زدت لها انا ال rose bébé هذا باش تبان شوية كاسيت بها البنات، باش ما نديرش كلش في البرونز كلشي في ال bleu vert، لازم نكاسيو شوية باش تجي la couleur تاعها باش تجي قندورتنا باهيه. دركا البنات كيما راكم تشوفوا الموديل ها هو كي البنات روعه متقون باهي ما شاء الله. تبعوا الخطوات ان شاء الله وتكون قندورتكم ثاني باهيه. ما دركا البنات ما عليا غير لكم في امان الله وفي فيديو جديد ان شاء الله.